بشكل عام معظم الناس لديهم عقول فضولية، فمعظمنا يحب اللغز ويحب أن يفهم سبب حدوث الأشياء ومن أين أتت. يمكن أن تساعد اللغة غالبا في ذلك من خلال تقديم أدلة حول أصول الأشياء، لكن اللغة والمعرفة العامة وحتى المعرفة غير الشائعة يمكن أن تضلنا في بعض الأحيان، فقد تكون الأشياء التي نعتقد أننا نعرفها بما في ذلك من أين أتوا خاطئة تماما. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 4 أشياء لا تأتي من حيث كنت تعتقد. رابعا، لحم البقر المنغولي تايواني. في عالم عادي إذا سميت شيئا ما بعد مكان فيجب أن يكون هذا هو المكان الذي يأتي منه، مثل الرعاة الألمان من ألمانيا ولحم البقر المنغولي من منغوليا، باستثناء أن العالم غالبا ما يتم بناؤه على الخداع والتضليل، ولا يمكنك حقا الوثوق بالاسم في كثير من الأحيان. على سبيل المثال، الطبق الشعبي المعروف بلحم البقر المنغولي ليس منغوليا على الإطلاق. يصنع لحم البقر المنغولي من شريحة لحم الخاصرة ومغلف بالزنجبيل الحلو وصلصة الصويا ومرق الثوم، وهو عنصر أساسي في معظم المطاعم الصينية. إنه في الواقع طبق من تايوان وليس منغوليا على الإطلاق، فلماذا الاسم المحير؟ اسم الطبق ليس من حيث أتى، فيحظى الشواء المنغولي بشعبية في تايوان، وهذا هو المكان الذي تم فيه إعداد الطبق لأول مرة وتزايد شعبيته من هناك. ثالثا، النفط والغاز لا تأتي حقا من الديناصورات. في السنوات الأخيرة كان الوقود الأحفوري موضوعا جدا للنقاش، أدى اعتمادنا عليها إلى زيادة التلوث وتغير المناخ، والعالم في حاجة ماسة إلى حل. وكان هناك الكثير من الأفكار المقترحة. من الواضح أن الطاقة الشمسية هي فكرة كبيرة، لكن الوقود الأحفوري مثل الفحم والنفط لا يبدو أنه يذهب إلى أي مكان، على الرغم من أننا في طريقنا للنفاذ بحلول عام 2052 أو نحو ذلك. وليس الأمر وكأننا نستطيع تحقيق المزيد، لأن كل ذلك يأتي من الديناصورات، أليس كذلك؟ حسنا، ليس حقا. يأتي الغاز الطبيعي والفحم والنفط من المواد الحيوية الميتة، لكن هذه الأشياء الميتة ليست قطيعا من الديناصورات. بدلا من ذلك تأتي من أشياء مثل العوالق النباتية والكائنات الحية الدقيقة المائية الأخرى التي ماتت منذ زمن بعيد قبل ملايين السنين من وجود الديناصورات. حتى الفحم يسبق الديناصورات بحوالي 75 مليون سنة. تشكلت معظم أنواع الوقود الأحفوري التي نعتمد عليها منذ ما بين 419 مليون و358 مليون سنة، وقد يكون القليل من أنسجة الديناصورات الرخوة لا تزال مختلطة هناك، ولكن ليس كثيرا. ثانيا، يأتي صوف الأنجورا من الأرانب. إذا كنت ترغب في الحصول على سترة جميلة فقد تبحث في سترة مصنوعة من صوف الأنجورا. إنه أغلى قليلا من الصوف العادي، ولكنه دافئ للغاية وفاخر ويستحق السعر إذا كنت تريد ثوبا جميلا. يأتي معظم الصوف من الأغنام، وهناك نوع من ماعز الأنجورا يتم تربيته خصيصا لحصاد صوفها، لذا يبدو كل هذا مقطوعا
جافا بشكل ملحوظ. في الحقيقة الأمر ليس بهذه البساطة. تنتج معز الأنجورا المهير وليس صوف الأنجورا. يأتي صوف الأنجورا في الواقع من أرانب الأنجورا، على عكس الأغنام والماعز أو حتى الألبكة التي يمكن تربيتها جميعا من أجل صوفها وتقطيعها ثم قصها مرة أخرى لاحقا بينما تعيش حياة سعيدة نسبيا. فإن الأمور ليست ممتعة جدا للأرانب. إذا كنت من النوع الذي يريد ملابس من القطن وخلافه فربما تريد تجنب صوف الأنجورا تماما، لأن غالبا ما يتم التعامل مع هذه الحيوانات بقسوة شديدة في مسقط رأسها. أولا، رائحة الكلب الرطب لا تأتي من الكلاب نفسها. لا يطلقون على الكلاب أفضل صديق للبشر من أجل لا شيء. تمتد رابطة الإنسان والكلب إلى آلاف السنين، من سانت برناردس الكبيرة القوية إلى الشيواوا الصغيرة. فالكلاب رائعة باستثناء تلك التي تنبح كثيرا. ورائحة الكلب الرطب هذا فظيع أيضا، أليس كذلك؟ ولكن الحقيقة أنه ليس خطأ الكلب، لأن رائحة الكلاب الرطبة لا تأتي من الناحية الفنية من الكلاب كما يمكن لأي صاحب كلب أن يشهد. فإن رائحة الكلب الرطب أكثر نفاذة من رائحة الكلب الجاف. إنها حرفيا علامتها التجارية الخاصة من الرائحة الكريهة، ويمكن التعرف عليها بسهولة. نظرا لأنه يحدث للكلاب فإننا نفترض أن الكلب نفسه هو السبب، ولكنه في الواقع عبارة عن يخنانتنا من الخميرة والبكتيريا الموجودة في فروة الكلاب التي تسبب ذلك. وبشكل أكثر تحديدا النفايات التي خلفتها تلك الكائنات الدقيقة يتغوطون في شعر كلبك ويبلل الشعر ويعيد ترطيب البراز وينتن البراز، لأن البكتيريا والخميرة هي مصادر الرائحة الكريهة. فإن بعض سلالات الكلاب هي في الواقع أسوأ من غيرها عندما يتعلق الأمر بالرائحة. إذا كان لديك كلب متجعد مثل الصلصال فستحتوي على رائحة أكثر من الكلب الأملس والأكثر نعومة، لذا ضع ذلك في الاعتبار. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.